يعني شحال من ليلة تجيني انا كي نطفي الضوء نقول كون نصبح بلا بيهم نطيقوا. ها غير غريان ما تطيقش تشوفه، ولد بنتك ولا ولد ولدك ما تطيقش تشوف في وجهه، ياك غير تتوحش وجه، ماشي زوجتك، وجه غريان من ذوك يجوا يبوش ويسلم عليك وانت ما تشوفهاش كي داير. كبيرة كبيرة خوتي، كبيرة والله لا كبيرة، والله لا نعمه كبيرة. علاه سيدي رسول الله وحبيبنا كان كي يصبح شيء يقول الحمد لله الذي رد علي روحي وعافاني في جسدي. واحد الاخ قال لي لول البارح شفت في المنام يقولوا لي راه فيك cancer، قال لي فطنت نبكي نبكي كاع نبكي، هو فاطمة منام. قال لي قلت الحمد لله منام يا حافظ. قال له فيك cancer في الراس في المنام.